فريحة، لما ما بشوفك الأيام عم تمضى بدون ما يكون إلها قيمة. لو ما حكيتيني ما كنت بعرف شو بدي أعمل. يا أخ، كاسة شاي. أنت منيحة مو؟ تحسنتي شوي؟ فريحة، وينه محبسك؟ يعني انتهت خطبتنا؟ أنا كتير آسفة، ما عاد فيني كفي معك. أنا بعتذر كتير، ما فيني كمل. ليش يا فريحة؟ قولي لي بس إذا أنا ضايقتك أو زعلتك بشي. شو صار حتى عملتي هيك؟ لا، أنت ما عملت ولا شي. بالأساس أنا ما كان إلي حق ألبس المحبس. أنا كتير آسفة.